والله العظيم قسما بالله والله. ايش فيك يبا؟ بعطيك فراولة تخاف. بسم الله ما شاء الله. هذا فراولة الحسن اليوم اللي صورت فيه. يا هذا هو سم يا ابو هارون. ما شاء الله. سم جاوبه ما شاء الله تبارك الله. يا الله مغسول. لا ما يحتاج توك تقول الحسن ورا شغالتنا الحسن، واحد يقول مغسول وعدى على طول. ما يحتاج غسيل. تمر الرطب يغسلوه. الرطب لما يغسلونه. لا بس ده عضوي، اذا عضوي اذا ما في، بس لا انا اقول يفضل تغسله. لا روح هذا ودوه خلاص مشي. سكر. لا هذا ما شاء الله شغل ها. والله هلا بالقمر. هذه الفراولة اللي اليوم اشوفها. ما شاء الله. هذا الحسن اللي ما هي ترس عينك. مو ترساي. اقول لك يعني لا تقول لي شلون تقول؟ لا انت ميزت الحسن ونسيت بقية المناطق المملكة كلها. طالع لا تعيد النقاش لامس. ايش رايك يا ابو عبد الله؟ خذ ما شاء الله. الخير في كل مكان في الوطن الطيب. يا سلام. شوف هذا فراولة الحسن. ما لك حق يا ابو علي تروح ولا توديني وياك. انا ادري بك، مالي حق، مالي حق ها. زين نشوف اوكي. والله لذيذ. عافية على قلبك، عافية. نعيمة شو الحركات؟ والله انت ما شاء الله عليك ابو علي، والله احسن من ابو عبد الله وبحسين. ليه؟ حولك. اول ما دخل قال لي نعيما، ولاحظ اني انا منعم، وانت اثنيناكم جد دخلت لا نعيما ولا السلام عليكم. يا ابن الحلال ويهك البرحه ويهك الليل ايش دغراني؟ الوجه ونفس الصندله. ايش المعنى جل ابو علي اول ما دخل؟ وين منور الرجال، رجع شباب تعال لكم بعد طيحة امس. اجل المفروض احنا اكثر ملاحظه البارحه واحنا نقلب مفقوص مسكين مفقوص. مقلب بس. والله دخلت ما قلتوا لي حتى نعيما، ما شاء الله عليه ابو علي من اول ما جاء. وذمك انت لاحظت عليه؟ لا نفس الصندله ونفس الملحه. تقولون ما تشوف بعد ما نشوفه جاب ايش حنسولف بعد. ابو عبد الله اقول كل شيء يذكرني بشيء. وقته ملح. ذيك مره خشوني والله جهم وين جاي البيت. هذا العشاء بيض. غيرت يعني. شو هذا العشاء اللي لا بيض. والله بهالحنا كل مره تاكل. شوف الاخير بيت. شوف ناس ياكلوا ما ياكلوا. شوف امس شوينا اولا تعال اليوم مو بشكشوكه، بيض غيرت ها. الله يعطيك العافيه ابو حسين. تعال شوف العشاء المتنبي مضبطك اليوم. تعال مرتبك. شو مسوي يبا؟ تعال اليوم بيضة. اليوم بيضة. شايفني يبا؟ الحمد لله خير وبركه. يعني بيض، يعني شلون سويت وياه بلاليط؟ يعني شلون بيض وبعث بيض؟ شايفني يعني الصبح بتوكلنا بيض. مو لازم ناكل يوم بيض يوم رز. شلون مو كل يوم ناكل بيض؟ يوم كذا يعني البيض ذي فطور. اليوم بيضة فطور ذي البيض مو في الليل. شلون سويت لنا فاصوليا، سويت لنا عصيد، سويت لنا هريس، مو تسوي لي بيض. شكل ما فطر اليوم بياكل الحين. تعويض عن الصباح. اللي بيسوي شلون سويت لنا كبده، سويت لنا كارث. اليوم تبي كل شيء كنت تسوي اليوم. ولا مره شفنا سوى عيش ولا مره. بالله عليك ما لقيت اللي تسوي. طيب تعال كذا يلا تفضل. اي بعد ما دافع روس بدي بعد الحد. اشوف لحظه اشوف دقيقه. في شيء لا خايف ها خايف.
خايف ها؟ شوف تشمت عليه خليك شايف خله والله يتشمت عليه نحتارق يا تبغى طيب نحتارق شوف يا محسن شوف خليك يتشمت عليه يقول يا عبد يطبخ ابو عبد الله كل هذه بيضة لا هي دجاجة ولا هو خروف ولا هو قعود بيضة وحرقتها الشكشوكه بسكر شوف سكر آمنا بالله خلاها طال عمرك شوف آمنا بالله الشكشوكه حطينا فيه سكر راح تسببنا عليك البيض حسين جاني شغلنا على هالبيضة بيضة والله خسارة على هالغاز والله اللي شغلناه انا راح اسوي لك بس رجاء راح لا ما نبي والله يحصل شوف باقي البيض خله انا بكره بفطر فيه وينه ضمه سم بحطه بغلفه وباكله لو اسمح بيسوي لنا دفعات منه بس على انك تروح تسوي له ثنتين مسوي كل واحده ثنتين يعني هو الحين جايب 2 4 6 8 صح؟ هذه 2 هذا 4 6 يعني بقى في باقي 2 بحسبهم 8 شهر رجاله لا يا رجال يعني انا 2 وذي 2 وبهارون 2 وانت ابو عبد الله بسألك سؤال بكامل قواك العقليه سؤال يا ابو عبد الله جاوب عليه انت بكامل قواك العقليه في ذمتك اللي نسوي البيضتين انا اقرعها في ذمتك لا بهارون ما تكفي والله كم تعال انت كفيك 2 لا انت كفيني والله انك كذبت ليش ما تكفيني لا تكذب قول ما فطر الصباح بيضتين ابو حسين انت تفيك 2 الحين انت لا فطور ولا غدا في ذمتك ابو حسين ابو حسين نص طابق ويلا يكفي نص طابق فيك يبا شيء في فيل العدل يقول لك 2 اجل تكفيك 2 انت ابو حسين ما ادري والله العظيم يرضي اطروره جايبهم زين انت ماكل ونص يا حبيبي الليل الجو بارد جايب لي بيضتين انا وبهارون 2 وذي 2 وانت 2 ايش هالرزاله ترى شوف الانسان ما بيروح بشيء حالات الليله مشاوي حالات ارزوز على هالجو البارد انت ما فهمتني يا ابو حسين يا ابن الحلال ما فهمت جيب لي لا جايب 8 بيض 8 بيتنازل جزء ايه الباقي الجزء الثاني الباقي ترى شهوه خبز الباقي لا خبز بس في اشياء شو الباقي قشطان لبنان تستوي في البيت جايبها البيض ما يصلح اسويه هناك يصير ما بحلو جزء نعم يقول له اوكي راح جيبه من البيت وانا بجيبه بعد ما خربت عليه ذي اخذه راح سوى لا ترز روحك في سوق بالخلاقين نعم لا ترز روحك في سوق بالخلاقين شكشوكه حطت عليها سكر وبيض مقري وحرقته يا ابو عبد الله ما يصلح اسوي في البيت ذي يستوي بحلو البيض اذا صار بارد حالاته حار بس قام يلا قام تعال ايش تبي؟ بطنك يصاوي صح والله جوعانين وجايب لي جايب 8 بيضات صدق والله احمد ربك زين هو نسوي بيض قد ناكل نقنقه مو عليه الحمد لله رب العالمين الباقي بناكل حق فطور احمد الله عندي الحين بوديك مطعم من جد يستحق الاعلان بتشوف انت بتشوف على يعني تعويض بعوضك ما عليك خليها في وجهي يعني في مطعم الليله عندك مطعم عليك كيفك ايه اجل ذي يبدل الامر يخب علي انت مع بيتك ذي ود بيتكم امشي مبطل خلنا نقعد شوي بعد شو نروح شوف عاد لا يكون بالله عليك تعشيني الساعه 12 امشي انت يا ترى المعلوميه موعدهم بكره نمرهم بكره مو باليوم امشي ابو هارون يلا جون زين وين بتروح انت الحين؟ خلينا نسوي شو اللي تبي؟ خلينا نسوي بقيه البيض اللي يا ابن الحلال انت تعلم اول على المسؤول ابو عبد الله خلاص قال لك الرجال بنروح مطعم روح وانت باكل البيض الباقي انا اقعد
واذا خلينا نسوي نخلصه، واذا خلصنا ناكل ونروح وين نروح؟ المطعم اللي تبيه. يعني بتسوي بيض ثانيه؟ اي تبي تحرقه؟ انت اللي شغال. ابو عبد الله ضمه يفعل. شوف يا حبيبي صدق حق اسمع حرق اسمع بيض شوف شاطني وخلاه. شوف اسمع ابو عبد الله صراحه مطول عليه. الثانيه ثابته، مو بقول لك الثالثه. اسمع اسمع يا مسلم الله يهديك، انت اول تعلم على بيض المفيوح. البيض المفيوح عشان بيسوي لك يا ابو علي. البيض المفيوح بيسوي بزيت. والله ما يندرى بعد. الشكشوكه محترقه ذيك المره. لا بس بسكه. السكر منكم انتم السكر مني انا. لا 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 ما هو معلوم. كان جربت هذاك، جربت الملح الحين. لاني مصيود ذيك المره. زين قام إيه. ابو عبد الله خل بنفطر في بكره وقام. ما شوفوا انتوا روحوا وقدمون وبجيكم. يلا خلاص تاكلوا بتجي. يلا سوي البيض واكله يلا. وبنادي يلا خلاص يلا خلاص اقول